بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وحياكم الله في الحملة الإلكترونية للإقلاع عن التدخين، والتي يقيمها مستشفى الملك فيصل التخصصي ومركز الأبحاث. أنا عبد الله الخنيزان، استشاري طب العائلة في مستشفى الملك فيصل التخصصي ومركز الأبحاث. حقيقة التدخين هو أسوأ مشكلة صحية يعاني منها الإنسان. والتدخين يعني مسبب خطير لأمراض متعددة. هو في الحقيقة يعني بدون مبالغة هو أخطر مشكلة صحية خاصة في مجتمعاتنا. التدخين طبعا يسبب أمراض السرطان، أمراض القلب، أمراض الرئة، الأسنان، اللثة، يعني أمراض متعددة للأسف الشديد. وحقيقة بالنسبة لي أنا ما رأيت مدخن يقول أن التدخين أنه لا يعتقد أن التدخين يضر. كل المدخنين اللي أنا رأيتهم على الأقل يعني يجمعون أن التدخين مضر، ولكن التدخين من ناحية ثانية هو بلوى وابتلاء من الله للإنسان، من ناحية أنه في مواد تسبب الإدمان. مادة النيكوتين تسبب الإدمان، وبالتالي إذا حاول الإنسان يتوقف عنه تبدأ الأعراض الانسحابية من الانزعاج والغضب والقلق. فقد يضطر الإنسان إلى العودة إلى التدخين مرة ثانية. طبعا بالمحاولات بإذن الله يستطيع الإنسان أن يتخلص بالأدوية المساعدة المتوفرة التي أثبتت فعاليتها. بلا شك الإنسان يستطيع أن يتخلص من التدخين مع العزيمة الصادقة. من ناحية أخرى التدخين يعني حقيقة هو يعني شيء يحصل بالاختيار إلى حد كبير. يعني ليس مثل بعض الأمراض التي تصيب الإنسان دون اختياره. التدخين يحصل بالاختيار. طبعا هو اختيار قد يكون يعني له تأثير معين بسبب الدعايات اللي تقوم بها شركات التبغ. فالإنسان في صغره في المراهقة قد يبدأ التدخين للأسف الشديد بسبب يعني طريقة الدعاية وطريقة يعني استخدام التدخين حتى في بعض المسلسلات والأفلام وغيرها. إضافة لذلك حقيقة أن التدخين فيه المواد المدمنة التي تسبب الإدمان، ويعني تضطر الإنسان إلى الاستمرار في التدخين مرة أخرى. هذا ليس عذر، لأنه الإنسان يستطيع يتخلص من التدخين بإذن الله بالأدوية المساعدة ومع العزيمة. بسبب خطر التدخين اللي أثبتت أبحاث متعددة في مناطق مختلفة من العالم، الجهات الصحية في العالم أجمع تحارب التدخين. وبسبب أنه يحصل بالاختيار، حقيقة النجاح في مكافحة التدخين كبير في الأنظمة الصحية التي يعني استطاعت أنها يعني تحكم الخطة ضد التدخين. ولذلك نرى في أوروبا الغربية وفي أمريكا الشمالية بسبب الأنظمة والقوانين المشددة على موضوع التدخين نجد انخفاض كبير جدا في معدلات التدخين تحت 15%، بل تحت 10% في كثير من الدول، مع هدف إلى أنها تنزل تحت 5%، ثم بإذن الله يعني انقطاعها. للأسف الشديد في بلادنا معدلات التدخين لا زالت في تزايد. يعني حسب الإحصائيات الأخيرة تتحدث عن حوالي 30% من الذكور والرجال يدخنون، وحوالي 10% من النساء يدخن للأسف الشديد. هذه أرقام مقلقة حقيقة، وهي يعني ولذلك التدخين تهديد كبير حقيقة لأمننا الصحي. من ناحية ثانية وزارة الصحة والجهات المعنية، يعني هيئة الدواء والغذاء ووزارة التجارة مع وزارة الصحة مع الجهات العليا في المملكة ولله الحمد يعني يحاربون هذه الآفة. التغييرات الجديدة في الأنظمة والقوانين وقوتها بحمد الله يعني بإذن الله سنتجه إلى أن نرى بإذن الله قريبا نزول في معدلات التدخين. من ناحية ثانية من الأمور التي يعني تطورت إلى حد ما في موضوع التدخين، وأحد أسبابها نزول معدلات التدخين الكبيرة خاصة في الدول الغربية في أوروبا الغربية وأمريكا الشمالية. بدأت بعض الشركات في تسويق أنماط جديدة للتدخين، من بينها ما يسمى بالسيجارة الإلكترونية أو الإي سيجرت.
يعني هذه فكرة يعني نشأت تقريبا في الستينيات، لكن حقيقة ما قويت إلا بعد التشديد على موضوع التدخين ونزول معدلات تدخين السجائر العادية، خاصة في أوروبا وأمريكا الشمالية. بدأت الأفكار الجديدة ومن بينها فكرة الإي سيجرت أو السيجارة الإلكترونية بقوة، يعني من تقريبا 2005 إلى الآن وهي تنتشر بقوة، معدلاتها تتضاعف خاصة خلال الثلاث سنوات الماضية، يعني دفعة قوية، وبدأت بعض الشركات يعني تستثمر فيها استثمارات كبيرة. ويعني بدأت بعض الدعاوى أنه والله هذه النوع من السجائر غير مضر ويعني آمنة وشيء من هالقبيل، وهذا كله طبعا غير صحيح، والجهات الصحية على مستوى العالم يعني تجمع على ضررها. وعندنا في بلادنا ولله الحمد السيجارة الإلكترونية رسميا ممنوعة، وإن كنا نراها يعني موجودة للأسف الشديد بطريقة يعني خفية وليست ظاهرة، لكنها موجودة للأسف الشديد. ويعني بعض الدراسات حقيقة مقلقة أجريت على طلبة إحدى الجامعات في المملكة، بيّنت أنه تدخين السجائر الإلكترونية عند طلبة الجامعة يبلغ حوالي 25%، وللأسف الشديد عند النساء أو عند الطالبات حوالي 10% من الطالبات يدخن السجائر الإلكترونية للأسف الشديد حسب الدراسة التي نشرت. حقيقة أرقام مقلقة جدا. الأمر الآخر الجديد، لأنه الموضوع كله نوعا ما جديد وانتشر خلال الثلاث سنوات الماضية، الأبحاث يعني ما كانت جاهزة، لكن الآن بدأنا نرى مزيد من الأبحاث حول السجائر الإلكترونية ومضارها. في الحقيقة الذي يبدو من الأبحاث أنه طبعا السجائر العادية سيئة جدا، ولكن هذه أيضا سيئة، ويكون دائما في صعوبة لما تقارن سيء وأسوأ، كلهم سيئين في الحقيقة. لكن السجائر الإلكترونية يعني بدأت تظهر مضارها، وبدأت تظهر أن فيها محتويات مضرة جدا، ويبدو أن امتصاص الأمور الضارة من السجائر الإلكترونية يبدو أنه أعلى من السجائر العائدية، ولذلك ضررها يبدو أنه قد يكون أكبر حتى من السجائر العادية. محتويات المواد يعني طبعا هي فيها النيكوتين اللي هي المادة المدمنة اللي تسبب الإدمان، لكن أيضا اتضح أن فيها مواد أخرى خطيرة وضارة ضرر كبير، من بينها بعض الغازات العضوية، البروبين، الجليكول، معادن ثقيلة، منكهات. كل هذه يعني بطريقة إعطاء السيجارة الإلكترونية يبدو أنها تدخل في أنسجة الرئة بشكل أكبر وأسرع من التدخين بالسجائر العادية، ولذلك ضررها أكبر. طبعا حصل نوع من الوباء في بالذات في أمريكا الشمالية بسبب انتشار هذا النوع من التدخين. حقيقة التدخين العادي السجائر العادية بدأت تتناقص، لكن هذا التدخين تضاعف حقيقة خلال السنوات الماضية، ووجد عندهم خلال الأشهر الماضية حوالي 3000 حالة تنويم بسبب التهابات شديدة جدا في الرئة بسبب السجائر الإلكترونية. حصلت حوالي 60 حالة وفاة، يعني أرقام كلها حقيقة مخيفة ومرعبة، يعني تماثل ما نراه الآن في موضوع كورونا في الصين من ناحية الأرقام. فحقيقة الوضع يعني مزعج ومقلق، ونحتاج تعاون الجميع في محاربة هذه الآفة، آفة السيجارة الإلكترونية. هي طبعا للأسف الشديد أن طريقة استعمالها يعني قد تكون مغرية للشباب صغار السن المراهقين. طريقة بخار الماء لما يخرج بطريقة معينة، يعني للأسف الشديد قد يكون فيها شيء من الإغراء، إضافة إلى المنكهات التي تعمل فيها شركات كبيرة الآن عليها، كلها يعني مغرية إلى حد كبير، ولكن للأسف الشديد أثرها وأضرارها كبيرة جدا وخطيرة جدا، ونحتاج تعاون الجميع، الآباء، الأمهات لهم دور كبير، المدرسين، المدرسات كذلك لهم دور كبير، القطاع الصحي، العاملين الصحيين، التوعية بهذا الآفة والخطر
الكبير والوباء حقيقة الذي يعني يجتاح العالم ولكن أيضا يصيب بلادنا بشكل قوي. نسبة 25% كما ذكرت الدراسة التي أجريت في إحدى الجامعات، يعني نسبة حقيقة مقلقة تحتاج إلى وقفة وتحتاج إلى مزيد من التنظيمات والتشريعات لمنع ومثل هذه الآفة الخطيرة. فيه أحد الأسئلة اللي يعني نراها موجودة من أحد أو إحدى المستمعات: لماذا يعتبر التوقف عن التدخين قرار صعب؟ نعم، هو في الحقيقة التوقف عن التدخين ليس أمر سهل، بلا شك أمر يحتاج عزيمة، والسبب في ذلك أن التدخين يحتوي على مواد مدمنة تسبب الإدمان اللي هي مادة النيكوتين. فعندما يتوقف الإنسان تظهر عليه الأعراض الانسحابية تشمل القلق والغضب وصداع ونرفزة، فيعني أحيانا الإنسان يضعف ويرجع مرة ثانية للتدخين. ولكن ولله الحمد الحلول موجودة، وعيادات توقف التدخين بحمد الله في بلادنا منتشرة. فحلول هذه الأدوية التي تساعد على توقف التدخين وهي فعالة وآمنة جدا، ومع العزيمة، مع إشغال الإنسان نفسه بشيء آخر، البعد عن جلسات اللي يكثر فيها التدخين، جلسات الاستراحة، البريك اللي أو فترة الاستراحة اللي يعني يخرج الموظف فيها ويدخن، يحاول أن يتجنبها قدر الإمكان، يستغلها في شيء. يعني كل إنسان له عاد رغبة معينة في سبحة، في يعني بعض المكسرات، في علك، في لبان، في يعني شيء يشغله، وكل إنسان يعرف وش الأنسب له. وخاصة في أول أسبوع، أسبوعين، 3 من فترة الانقطاع عن التدخين، مهم جدا إخبار من حولك، زوجتك، أبنائك، يعني خلاهم يفرحون ويدعمونك في هذا القرار المهم. والنقطة الأهم أنه التوقف عن التدخين بشكل عام، يعني كمعدل الإنسان يتوقف عن التدخين بعد المحاولة الخامسة إلى السادسة. فطبيعي أنك تحاول، ثم يعني ما نقول فشل لكنك تقترب من النجاح، ثم تحاول مرة ثانية، ثم تحاول مرة ثالثة، فكل محاولة حقيقة تقربك من النجاح وليست هي فشل. ف يعني اعزم وحاول، ثم حاول ثم حاول. طبيعي أنك تحاول 4 5 6 مرات قبل الوصول إلى النتيجة التي ستفرحك وتعتبر أهم قرار يتخذه الإنسان لحياته الصحية، تفرحك وتفرح زوجتك ويفرح أبنائك وعائلتك كلها. ونسأل الله لنا ولكم التوفيق، وحياكم الله في مرة أخرى في الحملة الإلكترونية لإقلاع التدخين، وفي هاشتاج التدخين برعاية مستشفى الملك فيصل التخصصي ومركز الأبحاث.